يا الاستحلام. كم مرة قايل لك الأحلام ما تعلم الإنسان؟ قم اطلع برا بصر، اطلع برا. السلام عليكم، لو سمحت ممكن أكلم ياسمينة خليل؟ هي ضروري لو سمحت. ياسمين أنا فيصل، عندي مشكلة أبغى مساعدتك. خلاص أنا جاية الحين. أنا الحين رحت سمك يا أخوي، بس علشانكم حاضرين. جاك، are you busy? Busy, you know, hanging about. Took your time. Next time you can't take her, come on. ويا امك ولا سوي مشاكل. يلا حرك انزل. Look, she swam 8,000 clicks in 7 months. That's the second longest green turtle migration. Yes, but she not moved since October 4. أبوي دوم كان يقول لي إذا تبغى تشغل مخك لازم تغذي. محمد دائما مخك مشغول. It's possible the transmitters stopped working. No. I don't think so. But you know what? Hasn't there been some recent movement on the graph? Look. All this movement and nothing. We're out of power, but that's not the problem. See, the thing is, there was recent movement. بس على فكرة احتمال تكون البطارية. يعني أنا ما بقول. ليش لا؟ يعني جاد ربك. لا مو بنفس المكان، مو بنفس ال. هاي بس. أبوي أنا آسف لأني ما سمعت كلامك، بس أنا الحين موجود أروم أساعدك تحصل على السلحفاة. إيش تباني أسوي فيك الحين؟ وين هذا؟ أنت شو يعلمونك في المدرسة؟ هذه بلادنا يا ولدي. بس غير الحين. هذا أنت؟ هذا اليوم اللي استوينا فيه أمة واحدة قبل 40 سنة. ليش لونينا كذي؟ انولدت شي كنا نسميها اللؤلؤة.
يوم تكبر بتغوص. تلاحف تاكل الاكياس البلاستيكيه لان تظن انها اكل، وبعدين يكتشفون انها ما تغطس لان البلاستيك يعوم، عشان شي تموني واعه. حلو لو سلحفاتك؟ اكتشفتها على سواحل راس الخيمه من كم من سنه، من يومها وانا اتابعها. شو هالحظ؟ السلاحف يرجعون المكان اللي ولدوا فيه علشان تحط بيوضها، وظني ان اللؤلؤه راده بلادها. هي بتكون خير؟ كم عمرها ان شاء الله؟ يا رب خلص الحفاظ يا رب. من ولدت اللؤلؤة كنا نعرف بس لونين، الأصفر مثل لون الرمل تحت ريولنا، مثل لون السماء فوق راسنا. شو تشوف الحين يا علي؟ كنا الألوان تحت الشمس. هذه الألوان قبل كانت مثل الأحلام، ملايين الأحلام على أساس بنت بلادنا. شو تعرف عن الحلم يا ولدي؟ الحلم مثل الفكرة، أعظم المعجزات في زمننا هذا. فكرة واحدة من إنسان ممكن تغير العالم كله. أبغيك دوم تآمن بأحلامك. أبا أخبرك بالحلمي. أبطل السلحفة! لأن الأكياس البلاستيكية مضرة للحيوانات، السلاحف خاصة، وتخليها تموت.
الذكية في الدولة.